إثيوبيا الجميلة العذراء التي لم تكتشفها أعين الباحثين عن الجمال النقي بعد، الجمال اللي يشدك له في كل مرة ويخليك تحن له أول ما تبعد عنه. ولأنه إثيوبيا مليئة بالبهاء والجمال وما رح يكفيها مساحة واحدة لتسليط الضوء على أماكنها الجميلة اللي تستحق الزيارة، فرح نسلط الضوء على الأماكن اللي تستحق الزيارة في عاصمة إثيوبيا أديس أبابا، أماكن لابد أن يزورها ويعيش تجربتها كل سائح وكل زائر وحتى كل مقيم في أديس. أديس أبابا اسم معناه باللغة العربية الزهرة الجديدة، ويطلق عليها لقب عاصمة أفريقيا لأهميتها التاريخية والدبلوماسية والسياسية. تم تأسيسها في عام 1886 على يد الإمبراطور مينيليك الثاني، وقامت زوجته الإمبراطورة تايتو باختيار موقعها. من أبرز الأماكن اللي تستحق الزيارة في أديس متحف الوحدة اللي يقع في القصر الرئاسي، واللي تم بناؤه في أواخر القرن التاسع عشر على يد الإمبراطور مينيليك الثاني، ولأكثر من قرن كان هذا القصر مقر ل7 زعماء إثيوبيين. تم تحويل هذا القصر إلى مزار سياحي، ومشروع تحويل القصر لمزار سياحي بدأ عام 2018، وكلف الحكومة الحالية بقيادة رئيس الوزراء أبي أحمد أكثر من 145 مليون يورو. الحديقة كبيرة جداً ومكونة من أقسام كثيرة، بعضها ما زال قيد الإنشاء، وتحس إنها تحكي لك عن تاريخ إثيوبيا، حياتها، شعبها، قبائلها، ملوكها والأباطرة اللي مروا عليها. أيضاً من أبرز الأماكن اللي تستحق الزيارة في أديس جبل إنتوتو اللي يطلق عليه لقب نافذة أديس أبابا. إطلالة الجبل رائعة ومدهشة، تطل على مدينة أديس بأكملها وتحكي لك قصة حضارة وتاريخ وشعوب. واللي يميز الجبل مو بس إطلالته الرائعة، لكنه مهم تاريخياً لأنه فيه له قصر الإمبراطور مينيليك الثاني، وتم فيه إنشاء متحف يروي قصة 141 عام من تاريخ إثيوبيا، وفيه الكثير من الآثار والأدوات والتحف اللي كان يستخدمها الإمبراطور مينيليك الثاني وزوجته. وكمان توجد آثار تاريخية تعود لمعركة عدوى التاريخية اللي انتصر فيها الشعب الإثيوبي على الاستعمار الإيطالي. بجوار المتحف توجد أول كنيسة أنشئت في أديس أبابا عام 1878 ميلادي، يطلق عليها اسم كنيسة القديسة مريم. متحف إثيوبيا الوطني من أهم المناطق اللي تستحق الزيارة في أديس، واللي هو في الأساس قصر غرازياني قائد الجيش الإيطالي اللي غزا إثيوبيا. المتحف يعبر عن ثقافة وحضارة وتاريخ الشعوب الإثيوبية من أزياء وآثار وقطع فنية مليئة بالجمال. ويوجد أيضاً قسم خاص بتذكارات العائلة المالكة من الأباطرة السابقين وآثار للملوك السابقين اللي حكموا إثيوبيا. ويوجد فيه هيكل لوسي، أقدم هيكل عظمي تم إيجاده للبشرية، ويقال أن عمر لوسي يعود لما يقارب ما قبل 3 مليون عام. اللي يحب التاريخ ويبغى يعرف إيش التضحيات اللي قدمتها الشعوب عشان توصل للي وصلت له اليوم، لابد أن يزور متحف الشهداء، واللي يسمى أيضاً بمتحف الإرهاب الأحمر. متحف يحكي قصة معاناة الشعب الإثيوبي عندما استولى الشيوعيين على الحكم بقيادة منغستو هايلا ماريام، وأطاح وقتها بالإمبراطور هايلا سلاسي. معاناة استمرت 3 سنوات تقريباً، استخدمت فيها الحكومة العنف المطلق لكل من لم يواليها أو يكون في صفها. طرق التعذيب والقتل والتصفية موجودة في المتحف لتحكي أن إرادة الشعوب تنتصر أخيراً، وأن الشعب الإثيوبي شعب أبي لا يرضخ. وهذه أمور رح تجعلك تقدر هذا الشعب العظيم العريق المليء بالنضال والشجاعة. محبين التسوق والأسواق لازم تزوروا سوق ماركاتو في أديس أبابا، اللي يعد أكبر سوق مفتوح في إثيوبيا وفي أفريقيا أيضاً. عدد المتاجر فيه هائل، وممكن تحصل فيه كل حاجة تبغاها وتتخيلها أو حتى ما تتخيلها.
المطاعم والأكلات الموجودة هناك تستحق التجربة أيضاً. طبعاً مطاعم لا تتوقعوا أنها تكون فخمة أو 5 نجوم، لكن تجربة الأكل في ميركاتو ما رح تحصلها إلا في سوق ميركاتو. محبين الأزياء الشعبية والتقليدية رح يملأوا شغفهم في سوق شروميدا للأزياء الإثيوبية التقليدية. وتجربة الأزياء الإثيوبية المليئة بالتنوع والألوان والحياة تجربة لا تفوتوها أبداً. أسواق الهدايا والتذكارات الأفريقية بشكل عام والإثيوبية خاصة تلقوها في سوق البريد، مكان رائع يزينه العبق الأفريقي الإثيوبي الفخم والأصيل. طبعاً المجال هنا مجال السرد وليس الحصر. جمال أديس أبابا ما يكفي عنه الكلام، لابد من إنك تروح وتعيش التجربة بنفسك، تزور الأماكن وتعيش القصص والتاريخ عشان تفهم ليش سميت أديس أبابا بهذا الاسم، لتصبح زهرة قارة إفريقيا بلا منازع. أنتوا كمان حكونا عن تجاربكم وقصصكم مع مدينة أديس أبابا في الكومنت.